حدود عملنا حاليا نحن نعمل في محافظة عدن، معنا عدة مشاريع في محافظة أبين، في محافظة لاحق، في محافظة حضرموت وشبوة. المشروع اللي نحن اليوم جايين نتكلم عليه هو مسار العدالة للنساء. في المرحلة الأولى يقدم الدعم النفسي للنساء المعنفات والنساء المتواجدات في السجن. ولما وصلت عمر 13 سنة تزوجت وأنا صغيرة. بعد كذا برضو عشت الزوجية، ولما صار عمري 18 سنة تطلقت وصار عندي ولد، يعني أربي ولدي. وبعدين كنت أشتغل يعني فترة، يعني اشتغلت يعني في كل فترة أدخل عمل وكذا مهنة. طبعا أنا كنت عايشة حياتي، يعني صح إن فيها مكافحة شوية وتعب وشغل وعمل وتربية ولدي، بس بعد كذا أنا انحطيت في المشكلة الأخيرة اللي هي مشكلة الحجز. عانيت منها يعني. حاليا المشروع استهدف عدد أكثر من 150 حالة دعم نفسي وقانوني، واستهدف أكثر من 131 حالة جماعية دعم جماعي تقدم لهم الدعم النفسي والقانوني. أيضا قدمنا عدد 16 منحة بيضاء. الغرض من المنحة هو ليس تقديم أو فتح مشروع للامرأة التي خرجت من السجن، ولكن الغرض منه هو عودة المرأة هذه إلى الحياة الطبيعية، توفير سكن لها، توفير احتياجات أطفالها. البعض منهم يخرج من السجن وليس له يعني ما يتواجدش معه حتى حق الغذاء أو الخدمات الصحية. فالمنح هذه كان الغرض منها أن المرأة هذه تلاقي الدعم اللي ممكن تعيد حياتها بشكل أفضل. كنوز من النساء اللي قدم لهم الدعم القانوني داخل السجن، وتحصلنا على إفراج في حالة كنوز امرأة معنفة حصل لوضع يعني خلينا نقول وضع قانوني. الفترة اللي أنا عشت فيها في الحجز طبعا كان صح إنه ما فيش طلبات موفرة، ما فيش أشياء يعني كانت بتكفينا نحن يعني في الحجز كامل، وسيئة جدا. وأنا ما أتمنىش إن أي حد يعاني اللي أنا شفته وعانيته، مثل اللي تابعت على حالتي وحالة غيري. يعني في كثير منهم تابعت حالاتهم اللي هي مؤسسة أكون. إذا ما كانش هذا الدعم القانوني حصل كان تظلم، يعني بنظل فترة تروح وفترة تجي وإحنا على كذا يعني. وزي ما قلت بغضون 3 أشهر حصلنا على قرار إفراج لكنوز، وكنوز خرجت من السجن. وبعدها كده نحن كنا متأكدين إنه الحالات اللي مثل كنوز تحتاج بعد الدعم القانوني تحتاج إلى الدعم النفسي وأيضا إلى الدعم المادي. قدم لها عدد من الجلسات الفردية هنا في المؤسسة لتقديم الدعم النفسي، وبعدها كذا قدم لها مبلغ مالي. صحيح إنه المبلغ المالي بسيط، هو $500. طبعا أنا في فترة الجلسات الدعم النفسي أنا استفدت منها كثير، يعني استفدت منها كيف أتعامل مع نفسي مع حياتي، استفدت منها كيف أتعامل مع ابني. بجد يعني كنت أحضر الدعم النفسي هذا في كل جلسة أحس إني متغير عن أول يعني في كثير. وبعد كذا بعد ما حضرنا الدعم النفسي تفاجأت إنهم بعد كذا عطونا دعم مادي. الدعم المادي اللي أنا استفدت منه كمان برضه، يعني استفدت منه إني أخذت ألعاب لولدي، وعلشان كذا الألعاب الولدي يكون يشتغل عليهم. نحن الآن في مرحلة جديدة من المشروع، المرحلة الثانية إن شاء الله. أيضا معنا 16 منحة جديدة و16 قصة جديدة. نتمنى أن يستمر الدعم للنساء المعنفات اللي خارجين لسه من السجن، ونحن سعيدين بتقديم الخدمات للنساء المعنفات في اليمن. رغم أننا عديت في مصاعب، عديت في تظلم، عديت بعد هذا كله الحمد لله. يعني الآن حاليا مثل ما قلت ابني يدرس صف أول، ومهمتي إني أحافظ عليه، ومهمتي أو أحلم مثل ما أقول يعني حلمي إن أنا أكمل دراستي رغم المصاعب اللي عديتها. بس ما همني هذا كله، إنه بس اللي أهمه إنه ابني يدرس، أحافظ على ابني، أحافظ على مستقبلي، والحياة حلوة يعني. العمل في مجال السلام ولكن على مستوى القاع.
كيف إن إحنا كيف النساء يساهموا في عمليات بناء السلام، وكيف نبدأ بناء السلام من المحليات. تكتل النون النسوي كيف نشأ؟ تكتل النون النسوي هو عبارة عن مخرج من مخرجات مشروع بناء السلام التصاعدي اللي تنفذه مؤسسة باس سلام للمجتمعات المستدامة وبشراكة مع سيفر وورد. هو عبارة عن تكتل نسوي يضم 15 امرأة من مختلف المجالات. كمان نفذنا مشروع اللي هو مشروع تحسين خدمات الصرف الصحي في بعض المناطق في مديريتي صيرة وخور مكسر. هذا المشروع ساهم في تحسين خدمات الصرف الصحي في مناطق حيوية، مثل إدارة البحث الجنائي، إدارة الأمن والبحث الجنائي، في مدرسة التوحد. كان له أثر إيجابي في معالجة مثل هذه المشاريع. البنية التحتية هي من أحد أسباب النزاع، هي البنية التحتية. فهنا إنه يكون النساء يقوموا بمثل هذا المشروع كان شيء جديد، شيء يعني هو كان زي ما هو متعارف إنه محصور عمل النساء على المكتب، على عمل هذه الأغطية لهذه المناطق. وبذلك وهكذا نحن يعني نتطلع إلى ورش أخرى جديدة. نحن الآن كما نعرف إنه بيكون في تواصل بيننا وبين منظمات مجتمع مدني ومؤسسة المرأة في تعز. بيكون إن شاء الله في لنا لقاء قريب لتبادل الخبرات بين عدن وتعز حول نشاطات المرأة في تكتل نون النسوة وغيرها.